أريد أن أقول لكم أيها الإخوة في هذا الموقف التاريخي الذي يشرفنا أننا بإعلاننا وحدة الجزئين العربيين الغاليين والقطرين المجاهدين المناضلين وطنا واحدا في جميع مرافقه وشؤونه بلا تفريق ولا تمييز وبلا تحديد وبلا تحفظ، أننا لم نأتي بجديد ولم نحاول الصناعة، بل إننا نصحح أوضاعا ونعيدها إلى أصولها وننسجم بذلك كل الانسجام مع خصائص الوجود العربي وحقيقة الأمة العربية، وحقيقتها كانت وما زالت وستبقى إلى الأبد حرية ووحدة. وإنني لعلى إيمان راسخ بأن الأجزاء العربية إذا وعت وتحررت تعارفت وائتلفت وتجمعت فتلاقت، فالإلفة هي الأصل، والحرية للعرب أمر محسوم مقدور. تستطيع كف الإنسان العاتي مهما اصطنعت لنفسها من قوى الشر أن تغير قليلا أو كثيرا من أقدار الأمة العربية. كان هذا الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي معلنا عن قيام الجمهورية العربية المتحدة بين مصر وسوريا. كان ذلك في الأول من شباط فبراير من عام 1958، وخطوة في صميم الواقع العربي ستتلوها خطوات. ولقد فتحنا نوافذنا للشمس ووضعنا خطى الأجيال الصاعدة في أفضل طريق نحو التحرر والوحدة. فهنيئا للشعب العربي في مصر وسوريا، وهنيئا للعرب جميعهم أينما كانت ديارهم ومساكنهم. هنيئا لكل من خط بيده كلمة تاريخ وحدة العرب. هنيئا لكل من شهد هذا اليوم المجيد بين أيام عمره وحياته. أريد أن أقول لكم أيها الإخوة أريد أن أقول لكم أيها الإخوة أريد أن أقول لكم أيها الإخوة في هذا الموقف التاريخي الذي يشرفنا أننا بإعلاننا وحدة الجزئين العربيين الغاليين والقطرين المجاهدين المناضلين وطنا واحدا في جميع مرافقه وشؤونه بلا تفريق ولا تمييز وبلا تحديد وبلا تحفظ وبلا تحديد
وبلا تحفظ وبلا تحديد وبلا تحفظ أننا لم نأتي بجديد ولم نحاول الصناعة، أننا لم نأتي بجديد ولم نحاول الصناعة، أننا لم نأتي بجديد ولم نحاول الصناعة، بل إننا نصحح أوضاعا، بل إننا نصحح أوضاعا، بل إننا نصحح أوضاعا ونعيدها إلى أصولها، ونعيدها إلى أصولها، ونعيدها إلى أصولها، وننسجم بذلك كل الانسجام، وننسجم بذلك كل الانسجام، وننسجم بذلك كل الانسجام مع خصائص الوجود العربي، مع خصائص الوجود العربي، مع خصائص الوجود العربي وحقيقة الأمة العربية، وحقيقة الأمة العربية، وحقيقة الأمة العربية، وحقيقتها كانت وما زالت، وحقيقتها كانت وما زالت، وحقيقتها كانت وما زالت وستبقى إلى الأبد حرية ووحدة، وستبقى إلى الأبد حرية ووحدة، وستبقى إلى الأبد حرية ووحدة. وإنني لعلى إيمان راسخ، وإنني لعلى إيمان راسخ، وإنني لعلى إيمان راسخ بأن الأجزاء العربية إذا وعت وتحررت، بأن الأجزاء العربية إذا وعت وتحررت، بأن الأجزاء العربية إذا وعت وتحررت تعارفت وائتلفت وتجمعت فتلاقت، تعارفت وائتلفت وتجمعت فتلاقت، تعارفت وائتلفت وتجمعت فتلاقت، فالإلفة هي الأصل، فالإلفة هي الأصل، فالإلفة هي الأصل، والحرية للعرب أمر محسوم مقدور، والحرية للعرب أمر محسوم مقدور، والحرية للعرب أمر محسوم مقدور. تستطيع كف الإنسان العاتي، تستطيع كف الإنسان العاتي، تستطيع كف الإنسان العاتي مهما اصطنعت لنفسها من قوى الشر، مهما اصطنعت لنفسها من قوى الشر، مهما اصطنعت لنفسها من قوى الشر، أن تغير قليلا أو كثيرا، أن تغير قليلا أو كثيرا، أن تغير قليلا أو كثيرا من أقدار الأمة العربية، من أقدار الأمة العربية، من أقدار الأمة العربية. كان هذا الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي معلنا كان هذا الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي معلنا كان هذا الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي معلنا عن قيام الجمهورية العربية المتحدة بين مصر وسوريا، عن قيام الجمهورية العربية المتحدة بين مصر وسوريا، عن قيام الجمهورية العربية المتحدة بين مصر وسوريا. كان ذلك في الأول من شباط فبراير من عام 1958. كان ذلك في الأول من شباط فبراير من عام 1958. كان ذلك في الأول من شباط فبراير من عام 1958. وخطوة في صميم الواقع العربي، وخطوة في صميم الواقع العربي، وخطوة في صميم الواقع العربي ستتلوها خطوات، ستتلوها خطوات، ستتلوها خطوات. ولقد فتحنا نوافذنا
للشمس ولقد فتحنا نوافذنا للشمس ولقد فتحنا نوافذنا للشمس ووضعنا خطى الأجيال الصاعدة في أفضل طريق ووضعنا خطى الأجيال الصاعدة في أفضل طريق ووضعنا خطى الأجيال الصاعدة في أفضل طريق نحو التحرر والوحدة نحو التحرر والوحدة نحو التحرر والوحدة. فهنيئا للشعب العربي في مصر وسوريا فهنيئا للشعب العربي في مصر وسوريا فهنيئا للشعب العربي في مصر وسوريا وهنيئا للعرب جميعهم وهنيئا للعرب جميعهم وهنيئا للعرب جميعهم أينما كانت ديارهم ومساكنهم أينما كانت ديارهم ومساكنهم أينما كانت ديارهم ومساكنهم. هنيئا لكل من خط بيده كلمة تاريخ وحدة العرب هنيئا لكل من خط بيده كلمة تاريخ وحدة العرب هنيئا لكل من خط بيده كلمة تاريخ وحدة العرب هنيئا لكل من شهد هذا اليوم المجيد هنيئا لكل من شهد هذا اليوم المجيد هنيئا لكل من شهد هذا اليوم المجيد بين أيام عمره وحياته بين أيام عمره وحياته بين أيام عمره وحياته. أريد أن أقول لكم أيها الإخوة في هذا الموقف التاريخي الذي يشرفنا أننا بإعلاننا وحدة الجزئين العربيين الغاليين والقطرين المجاهدين المناضلين وطنا واحدا في جميع مرافقه وشؤونه بلا تفريق ولا تمييز وبلا تحديد وبلا تحفظ أننا لم نأتي بجديد ولم نحاول الصناعة بل إننا نصحح أوضاعا ونعيدها إلى أصولها وننسجم بذلك كل الانسجام مع خصائص الوجود العربي وحقيقة الأمة العربية وحقيقتها كانت وما زالت وستبقى إلى الأبد حرية ووحدة. وإنني لعلى إيمان راسخ بأن الأجزاء العربية إذا وعت وتحررت تعارفت وائتلفت وتجمعت فتلاقت فالألفة هي الأصل والحرية للعرب أمر محسوم مقدور. تستطيع كف الإنسان العاتي مهما اصطنعت لنفسها من قوى الشر أن تغير قليلا أو كثيرا من أقدار الأمة العربية. كان هذا الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي معلنا عن قيام الجمهورية العربية المتحدة بين مصر وسوريا. كان ذلك في الأول من شباط فبراير من عام 1958 وخطوة في صميم الواقع العربي ستتلوها خطوات. ولقد فتحنا نوافذنا للشمس ووضعنا خطى الأجيال الصاعدة في أفضل طريق نحو التحرر والوحدة. فهنيئا للشعب العربي في مصر وسوريا وهنيئا وهنيئا للعرب جميعهم
أينما كانت ديارهم ومساكنهم. هنيئا لكل من خط بيده كلمة تاريخ وحدة العرب. هنيئا لكل من شهد هذا اليوم المجيد بين أيام عمره وحياته. أريد أن أقول لكم أيها الإخوة في هذا الموقف التاريخي الذي يشرفنا أننا بإعلاننا وحدة الجزئين العربيين الغاليين والقطرين المجاهدين المناضلين وطنا واحدا في جميع مرافقه وشؤونه بلا تفريق ولا تمييز وبلا تحديد وبلا تحفظ، أننا لم نأتي بجديد ولم نحاول الصناعة، بل إننا نصحح أوضاعا ونعيدها إلى أصولها وننسجم بذلك كل الانسجام مع خصائص الوجود العربي وحقيقة الأمة العربية. وحقيقتها كانت وما زالت وستبقى إلى الأبد حرية ووحدة. وإنني لعلى إيمان راسخ بأن الأجزاء العربية إذا وعت وتحررت تعارفت وائتلفت وتجمعت فتلاقت، فالإلفة هي الأصل، والحرية للعرب أمر محسوم مقدور. تستطيع كف الإنسان العاتي مهما اصطنعت لنفسها من قوى الشر أن تغير قليلا أو كثيرا من أقدار الأمة العربية. كان هذا الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي معلنا عن قيام الجمهورية العربية المتحدة بين مصر وسوريا. كان ذلك في الأول من شباط فبراير من عام 1958. وخطوة في صميم الواقع العربي ستتلوها خطوات، ولقد فتحنا نوافذنا للشمس ووضعنا خطى الأجيال الصاعدة في أفضل طريق نحو التحرر والوحدة. فهنيئا للشعب العربي في مصر وسوريا، وهنيئا للعرب جميعهم أينما كانت ديارهم ومساكنهم. هنيئا لكل من خط بيده كلمة تاريخ وحدة العرب. هنيئا لكل من شهد هذا اليوم المجيد بين أيام عمره وحياته.